النهارده كده جبت لكم اشطر واحده بتنظف في كفر الشيخ، قلت لها تعالي شوفي المطبخ بتاعنا، تعالي بقى روقوا لنا وريني انت اللي عمالين يقولوا لك انت اشطر واحده، تعالي وريني هتنضفيه ازاي. قالت طب ثواني عليا وانا هروقه لك واخليه لك بالنا. قلت لها طب ورينا، طب انتوا ايه حياتكم بتعملوها ازاي، عندكم عايشين ازاي، بتتصرفوا ازاي؟ قالت لي ايه؟ قالت لي هي اول حاجه احنا عندنا بنصحى من قبل الفجر، نصلي الفجر ونقعد نشغل قرآن، نفطر، نقوم عند البهايم، ننضفوا مكان اللي هو الفضلات بتاعت البهايم يشيلوها، ويحلبوا البهايم بقى الحاجات اللي هي الجميلة دي، وينضفوها ويعملوا بعد كده، ويقعدوا بقى ايه يشوفوا بقى ايه اللي وراهم في بيتهم. قالت لي احنا عندنا نقوم الصبح يعني 8 الصبح نكونوا مخلصين كل اللي ورانا. قلت لها 8 الصبح؟ قالت لي احنا مش زي عندكم كده تقوموا متأخرين، احنا بنصحى من قبل الفجر. نضفنا للبهايم وعملنا اللي احنا عايزينه، وعندنا الرجاله بيروحوا يسرعوا الغيط. يسرحوا الغيط دي الساعه لو جت 8 هو اتاخر كده خلاص، ما ينفعش ان هو يروح كده راحت عليه نومه كده، ما ينفعش. ده بيمشوا من بدري، بيصلوا الفجر ويفطروا ويقوموا يطلعوا يروحوا الغيط. عندنا مش زي عندكم كده بتمشوا الساعه 7 والساعه 8، احنا بنمشي من بدري. قلت لها طب وبعدين؟ قالت لي احنا بنقعدوا بقى نضفنا بيتنا الساعه 8 الساعه 9 دي بنكون نضفنا. اصلا طلع عندهم السوق الساعة 9 الصبح، دي مفيش حاجة اسمها سوق، السوق خلص. السوق بتمشي له الفجر تجيب اللي انت عايزاه، 6 الصبح السوق بيكون خلص. اقسم لكم بالله ده كلام حقيقي مش بجد مش بهزار. تمام كده، انا قرايبي في كفر الشيخ فعلا السوق، انا مستغربة 6 الصبح السوق اخره، عندنا 6 مفيش سوق. تمام كده. وبعد كده بيعملوا ايه بقى؟ روقوا بيتهم ويجيبوا اكلهم ويقعدوا يعملوا في الاكل. 8 الصبح الاكل بيبقى بيتعمل، 9 دي خلاص الاكل اصلا اتعمل، 12 الظهر هم كده بيتغدوا، الظهر اذن هم كده بيتغدوا. مش زي عندنا احنا 12 الظهر لسه بنفتح عينينا يا رب نفطر، هنفطروا ايه هنجيبوا ايه، هم بيتغدوا. تمام كده. يجي بعد كده هم عايشين يعملوا ايه؟ يروحوا بقى ايه يبعتوا الاكل الرجاله في الغيط يودوه لهم ياكلوه وياخدوا، واللي جاي يجيبوا بقى الرجاله بتيجي على المغرب يجيبوا البهايم. هم طبعا بينضفوا تاني بالليل للبهايم، مش للصبح بس، ده مرتين في اليوم. والبهايم كمان طلعوا بيتحلبوا مرتين في اليوم. تمام كده. يجي بعد المغرب الرجاله لما بتيجي بيجوا بقى يعملوا ايه؟ يبتدوا ان هم يحضروا العشاء. المغرب يأذن العشاء بيتحط. تمام كده. يقعدوا بقى هم بيخلص يومهم بدري جدا، من بعد العشاء تلاقي الناس خلاص شكرا كده ايه اليوم بتاعهم خلص. هم عايشين الحياة دي سبحان الله. وكمان ترويقهم بيروقوا حلو قوي، وتحس اليوم معاهم في بركة غيرنا. يعني احنا اليوم عندنا بسم الله الرحمن الرحيم، عبال ما تصحي مثلا اللي بيصحى الظهر يدوبك يصلي الظهر، لو لحق الضحى ربنا يكرمه، ملحقش يصلي الظهر، وبعد ما بيصلي يدوبك بقى يلا نجيبه فطار، تلاقي خلاص دخلنا في الساعة 2 3. يدوبك نحضر الغدا عبال ما تيجي تتغدي تكون الساعة 8. شكرا على كده. هما بسم الله ما شاء الله، ربنا مبارك لهم في وقتهم وفي يومهم، وحياتهم حلوة جدا وفيها بركة. أهم حاجة البساطة والرضا، إن الإنسان يكون راضي باللي هو فيه. تمام. هي بتقول لي وأنا قاعدة أنا مستغربة الاستحيان اللي هما بيصحوا من قبل الفجر إن هما بيعملوا الحاجات دي. يعني صعب قوي ان انا اصحى قبل الفجر، ان انا اروق قبل الفجر دي بحب ابقى نايم. لا هم بيصحوا ويصلوا الفجر، احلى حاجه ان هم بيروحوا يصلوا الفجر ويعملوا اللي وراهم بعد ما يصلوا، وطبعا يشغلوا القران الكريم عشان ربنا يجعل في بيتهم بركه ويجعل في حياتهم بركه. ودي احلى حاجه، لازم نتعود ان احنا نصلي الفجر ونقوم من بدري ونقوم نعمل اللي ورانا. وقالوا لي يعني كلمه حلوه قوي، قالوا لي الشغله البدريه منسيه وايه، وقالوا لي مثل حلو قوي كمان، اكنس بيتك ورشه فتعرف مين يخشه. يعني حاجه حلوه قوي. فتقومي انت مهما رحتي عندهم دايما بيتهم نظيف، لان انت مهما رحتي عمرك ما هتصحي من الفجر تروحي لهم هتلاقيهم هم مروقين ومنضفين. هم بيعملوا حاجتهم وعن شرط بيعملوا حاجات اكتر مننا بكتير، ومع ذلك هم بيخلصوا بدري جدا لان يومهم من بدري. بتمنى يا رب ان الفيديو يكون عجبكم، وان انتوا لو حابين نتكلم عن عادات وتقاليد البلاد تقدروا تقولي لي وانا اتكلم لكم عنها. السلام عليكم.